السلام عليكم الاخوان، كيف الحال؟ الامور هانيه، الاحوال طيبه. المهم بعد ما صراحة ترددت بزاف باش نصور هذا الفيديو هذا، وصراحة اش نقول لكم، هذا الفيديو هذا كنحاول انه يبدل حياتي ويبدل حياة بزاف ديال الناس. اللي بغيت نقول لكم هو ان الانسان كيحس بعض الخطرات بشي حوايج اللي ما كيتقبلهمش. نفس الروتين، نفس العادات، كل نهار مده 30 يوم وانت كتعاود نفس الحاله، نفس المسائل اللي كديرهم اليوم كديرهم غدا، كديرهم بعد غدا. انا بغيت ناخذ واحد التحدي اليوم ونبداوه من اليوم، وغادي نديرو شي اشياء بسيطة اللي قد تبدل لي حياتي. انا غادي نكون نموذج قدامكم ان شاء الله. انا غادي نعطي لراسي واحد 6 شهور ولا 7 شهور باش انني نحاول نبدل العادات ونبدل كل شيء، داكشي اللي كنت كندير من بعد من قبل نحاول نبدلو. نحاول انني نبقى نفيق بكري، واخا راه كنفيق بكري، نحاول نبدا نقرا كل يوم، نمارس الرياضة واخا كنمارس الرياضه، نحيد العادات السلبية من حياتي كامله، العادات السلبية كاملين نحيدهم، نركز على الهدف ديالي اللي هو اصلا خص الانسان، اي واحد في هذه الحياة هذا خصو يكون عنده واحد الهدف في الحياة. وانا هذا الهدف ديالي ان شاء الله بحول الله نحاول انني نوصل ليه بجد الله تعالى. وهذا الفيديو هذا بغيت يوصل للناس كاملين، وبغيتكم تعاونوا معايا باش انني نوصل لهذا الهدف ديالي. وانا كل نهار غادي نبقى نصيفط لكم، نصور فيديو ونصيفط لكم كل نهار اشنو درت اليوم، شنو درت غدا، شنو درت اليوم. 28/2/2025 اول حاجة غادي نديرها ان شاء الله اليوم هو انني غنصيفط هذا الفيديو، نصور هذا الفيديو. هذه خديتها انا، قلت اول حاجة غادي ندير اليوم هو غادي نصور هذا الفيديو هذا وغادي نلوحو في اليوتيوب. واخا صراحة انا ما غاديش نقول لكم اذا كنعرف المونتاج، ما كنعرفش المونتاج، ما كنعرفش ندير شي حاجة صراحه، ما كنعرفش ندير المونتاج ولا شي حاجه، ولكن غنحاول نتعلم. ولكن من هذا الفيديو هذا كنوعدكم باننا غادي نزيدوا لقدام ان شاء الله كاملين، وغادي نتعاونوا كاملين باش نزيدوا لقدام. اول حاجة غادي ندير، وبغيتكم تساعدوني بطبيعة الحال، اول حاجة غادي ندير هي غادي نحاول نبدل العادات السلبية اللي كتكون عندي، حيت اي واحد في الدنيا عنده عادات سلبية. العادات السلبيه، السهر مثلا السهر بالليل، الدخول المتاخر من البيت، بزاف د الحوايج، ندخل نبقاو كندورو في القهاوي وكذا. نحاولوا نحيدوا دوك العادات ديالنا، العادات السلبيه، ونشوفوا واش غادي تبدل الحياة ديالنا ولا لا. ونحاولوا نقراو كتوبة بطبيعة الحال. وانا صراحة شفت شي فيديوهات بانهم كيقولوا بان كاين شي كتوبة بانهم الا تبعتيهم وقريتيهم يعني لمدة 6 شهور انك تحاول تبدل الحياة ديالك. انا غادي نجرب هذه القضية دي، انا بغيت نتحدى نفسي ونجرب هذه الطريقة هذه، نحاول انني نشد كتوبة ونقراهم ونطور راسي منهم، ونحاول انني يعني الى نفعت معايا هذه القضية هذه نحاول نعاون بها خوتي ونقولها لكم. بطبيعة الحال نتوما غتشوفوا النتائج، غتشوفوا كلشي على عينكم، يعني الا كانت النتيجة غادي تبان، ما كانتش النتيجة بطبيعة الحال ما غاديش تبان. المهم الحاجة الوحيدة اللي بغيتكم تعاونوني فيها هو انكم فوق ما لحد الفيديو تشوفوه باش كاملين نزيدوا لقدام بهذه القضية هذه. انا déjà كندير فيديوهات من قبل، درت فيديوهات، كنت كندير فيديوهات ديال الفيزا، درت بزاف ديال الفيديوهات صراحه، ولكني ما كملتش فيهم لحقاش ما كانش عندي الوقت، واصلا ما كانش استمرارية، وما قنعتش راسي باش انني نزيد لقدام. هاد المرة انا قنعت راسي باش انني غنزيد لقدام، وغادي ان شاء الله ندير واحد المحتوى اللي هو محتوى هادف، محتوى لانه المحتوى باش يوصل للناس ويحاول يبدا يغير بزاف الناس، كما بغيت انا نغير العادات السلبية اللي فيا، نحاول انني نعاون الناس يغيروا العادات السلبية ديالهم. وهذا غادي يكون اول فيديو في 2025 ليا، وان شاء الله من هنا لواحد 5 سنين 6 سنين علاش لا نكون انا واحد الانسان اللي يعني اللي نافع لراسي ونافع للمجتمع ديالي، وعلاش لا يكون واحد الانسان اللي كيوصل واحد الرسالة اللي هي رسالة زوينة للناس، يكون واحد عند الناس اللي كيشوفوني يكون عندهم واحد الدافع للتغيير، لان هذا الشيء اللي جاي من هنا لقدام ان شاء الله بحول الله ضروري الانسان خصو يكون واحد الانسان اللي كيعاونهم. كاين فيديوهات من طبيعة الحال اللي كيديروا نفس المحتوى اللي بغيت ندير انايا. صراحة ما غاديش نقول لكم بانني هذا الموضوع اللي انا دخلت ليه دابا عندي فيه واحد الالمام بزاف، يعني وكنعرف فيه وكذا، ما كنعرفش فيه صراحه. ولكني انا المهم عندي ما بغيتش حتى نوصل عاد نجي نقول لكم اودي انا ها les étapes اللي درت، هادي درت هادي ودرت هادي ودرت هادي عاد وصلت. انا بغيت نبدا معكم من à zéro، بغيت نبدا معكم من ال zéro، يعني من اليوم 2/2 28 في شهر 2025، بغيت نبدا معكم من اليوم، نقيدوها في ورقة كاملين ونبداو من اليوم. من اليوم نبداو باننا غادي نزيدو étape par étape الوقت. يعني نبقاو غاديين نبدلوا في ال système ديالنا كاملين، لا انا لا الناس اللي كيشوفوا فيا. انا عارف بان الفيديو ما يوصلش لواحد الناس بزاف، ولكن ان شاء الله بحول الله فيديو ورا فيديو غادي يوصل. وكنتمنى اي واحد وصل الفيديو ينفعو، واي واحد يشجعني، لان هذا الشيء اللي كنديرو ما كنديرش شي حاجة اللي هي يعني ما كنديرش شي محتوى اللي محتوى تافه ولا محتوى، بالعكس انا تندير واحد المحتوى اللي انه بغيت الانسان يزيد لقدام، واحد المحتوى اللي بغيت يكون هادف وينفعني ويكون صدقه جارية ليا. هذا اللي بغيت نوصل لكم، لان كاينين الناس باغيين واحد الدفعه، كاينين الناس اللي باغيين غير خصهم غير اللي يقول لهم وديها شنو ديروا. كاينين الناس اللي باغي يوريهم الطريق، باغي يقول لهم وديها اللي خص يدار، ها اللي خص يدار، ها اللي خص يدار. واكثريه الناس اللي طالعين دابا، لان اكثرية ديال الفيديو دابا الناس اللي في اليوتيوب ولا صناع المحتوى ما كيقولكش شنو بغيت دير، شنو غدير، شنو غدير. كيجي حتى الاخر وتيقول لك اودي انا راه دوزت واشنو درت واشنو درت باش وصلت لهذا الشيء. انا بغيت نبدا à zéro معاكم من ال zéro، داكشي كامل اللي غادي نديروه من ال zéro، ونوريكم من الاول شنو خصو يدار. انا غادي نبدا عاوتاني من à zéro، يعني غنولي بحال ما عمرني درت شي فيديو، ما عمرني درت حتى شي حاجه، ما عمرني وصلت لشي حاجه. غنبغي نبدا معكم à zéro، يعني شنو الاول حاجة الانسان خصو يدير، ثاني حاجة شنو خصو يدير، ثالث حاجة شنو خصو يدير، الى حتى يوصل ان شاء الله الانسان. يعني بغيتكم تفرجوا معايا في هذا الفيديو هذا، واللي وصلوا الفيديو وشاف الفيديو كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يدير اشتراك ويدير j'aime ويدير شي تعليق زوينة اللي تشجعني بها ان شاء الله بحول الله. وشكرا بزاف، وكنتمنى لكم جمعه طيبة ورمضان كريم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.